الواحد هيجيبه يشتروه من عند السوبر ماركت تاني حاله، ويجيبوا أكل، كسوة أكل، يجيبوا فطار صايم. وهن جايين ضربوا قذايف، صوبوا بنات ثنتين وبنت خاله ثلاثة. فورا اسعفناهم، دفاع المدني سمين الله يجزيه الف خير، اسعفونا عن هون، عن شو اسمه، عن المحافظة، مشفى المحافظة. هذيك توفيت بنت خاله، فورا توفيت، لحول هون كانت متوفاة. اخذت الثانية ضلت اسبوع معها بالمشفى، الثنتين ضلوا اسبوع يمكن اي 10 ايام. توفيت الثاني، ضليت هاي عم بعالجها هلا، وهاي وضعها هلا حرج، ميكن حرج، يعني لسه بدها عملية صفايح وبدها زرع دراس، وهلا عملية عينات طلعت لنا هاي جديدة، عملية عينات يعني رايحة بالمرة، بجوز تزبط بجوز ما تزبط، هاي مسلمينها لرب العالمين. ما بصير شيء لانه وقعان مع ثالث طابق مكسورة ايدي. عرفت علي شو؟ كنت اشتغل هاي بنظافة البلدي، وقفونا، يعني بتعرف انت التكنيس ما هاي وقفونا، صار لي 5 شهور 6 شهور بارك، شغل صعب ما بقدر، لا شميت ولا شيء ولا خالص شيء، أكثر من 5 كليات 6 كليات ما بقدر شيء. نورهان هي الناجية الوحيدة من بين اخواتها بالقصف اللي صار على سرمين ب 27 رمضان. نورهان اليوم بحاجة لعملية قطع زجاجي بشكل مستعجل. تبرعكم بأي مبلغ صغير ممكن انه ينقذ عين نورهان من الخطر.